جماعة، طفيو الضوء وحكموا بلايصكم وشدوا les téléphones تاعكم، بصح ما تنساوش ديروا pipi قبل ما تروحوا ترقدوا، لانه انا ما نضمنش. هيا نروحوا نحكي لوليداتي واحد الحكاية قبل ما يروحوا يرقدوا. كان يا مكان في قديم الزمان، في واحد البلاصة اسمها باجه اللي جاية في تونس. قال لك هذا واحد البلاصة جاي عطيل، فيه شجر الزيتون، فيه الويدان، فيه بكري ما كان لا طبيب لا والو. كانت واحد المرأة مسكينة ساكنة وحدها في واحد الدار. هي مسكينة كانت قابلة، يعني تولد النساء، تروح لهم للديار. اما واحد النهار كانت الشتا تصب، واحد البرد، واش نقول لكم، برد الحال بزاف بزاف. هذيك المرأة مسكينة كانت في دويرتها، ما تجيب خبر حتى يدق عليها الباب. واحد طبطب، قالت منو ذا اللي حيجيني الوقت هذا؟ من هو؟ ما عندهاش شكون هذيك المغبونة. هيا قالت والله غير نروح نشوف. راحت قالت من هو؟ واحد العرض. زادت قالت من هو؟ واحد العرض. هيا ولات حلت مسكينة الباب، لقيت واحد الراجل باش نقول لكم قد سخط ولابس قشابية حتى وجهه ما يبانش. قالت له من هو انت يا بني؟ قال لها روحي طوحي معايا، مرتي راح تولد، روحي باش تعاونيها. قالك مسكينة هذيك، قالك لحمها الشوك، بصح راحت هذه خدمتها واش راح دير مسكينة. هيا طلعت معاه في ذيك الدابة وحكم بها الطريق تاع الويدان وتاع الجبال. هاي يمشي ويمشي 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 ويمشي، وهي سقسات وقالت له ابني وين كما ديني هذا، وين كما ديني؟ هو غير ساكت. زاد قطع بها الويدان وقطع بها الجبال وقطع بها وقطع بها مسكينة. المهم ماتت بالخلعة، ماتت وخلصت. حتى نوصلها لراس الجبل لداخل خلاص وسط الشجر. ايا كانت واحد الكوخ هكا، واحد الدار تبان قديمة. ها قالت له ابني هذه ما يبان فيها حتى حد، حتى تسمع في واحد الصوت يعيط لها من داخل. قلت لها يا مرا روحي عاونيني نولد وعليك الامان. هيا هذيك المغبونة دخلت، عاد تخيلوا واش تلقى. تلقى واحد المرأة قال لك بيضة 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 وشعرها كحل وطويل، متكية في الأرض مسكينة. هذيك ماتت وخلصت المرية هذيك. قال لك ولا تشهدة مسكينة، غسلي وكفني ودفني. ماتت بالخلعة، عرفتها بلي هذيك ماشي إنس، هذيك من الجن مسكينة. شافت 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 ولات راحت جابت باسينة ما دافي وجابت منشفة وبدات تعاون فيها باش تولد. هيا كي كملت ولدت شافت ثاني بلي هذاك المموش ثاني ماشي من الانس خلاص، ما يجباش خلاص للانس. ها بدات ترشف مسكينة، بدات ترشف، ماتت وخلصت. بدات تقرا في القرآن. نطقت هذيك الجنية قالت لها سمعي نقول لك واحد الحاجة. قالت لها انتي جيتي ولدتيني وبعدتك نعطيك الامان. قالت لها وشنو اذا كان بغيتي تروحي تروحي لازمتك تجي تساميني منا قدامي. هيا قالت لها روحي تكاي من قدامي. هيا ذيك المغبونة عيات كيفاش دير، عيات كيفاش دير مسكينة، واش نقول لكم خرات تحتها بخلاص. ولا تغمضت عينيها وراحت تكات قدامها. هيا ما جابتش خبر. هيا غدوة من ذاك كيف فاقت واش تلقى؟ لقيت روحها وحدها في ذيك الدار، ما كان حتى حد معاها. بدات ترشف مسكينة. بعد ما كيفاش تولات هكا في الأرض، لقات محرمة كانت في شعر هذيك الجنية هذيك. هيا شافت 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 ولات هزتها، ما تخيلوش تلقى فيها. لقيتها حفنة ذهب معمرة بالذهب والبويز. ما لقات تبكي ما لقات تضحك مسكينه. هي فرحت، شكون ذا اللي يلقى الذهب وما يفرحش. هي ضربتها في عبونها وحكمت طرق الويدان هذيك تجري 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 تجري، باش نقول لكم حتى انا وصلت لدارها. قال لك من ذاك النهار قال لك حياتها تبدلت الى يومنا هذا. قال لك بنات الفيلات وورثوا وليداتها وورثوا حفادها وورثوا، قال لك دراهمها مازالوا ومالها مازال يمشي لوقتنا هذا. والناس كل واحد وش يهضر، قال لك واحد سرقت، قال لك واحد خرافه، واحد بصح هذه حكاية صح حنايا. المهم انا خلصت الحكاية، واش بغيتو نزيد لكم؟ واش نقول لكم، الله يعطيكم الجنيه، تعطيكم الخير، وما تنساوش تبارطاجيو شوية باش نولي شوية من المشاهير. هيا روحوا، ما تنساوش تبولوا قبل ما تشدوا بلايصكم. هيا بالسلامة.